الله الرحمن الرحيم. الإجازة المسندة برواية المجلد الثاني من الجامع الصحيح للإمام الهمام محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى. الحمد لله العليم الحكيم باعث الرسل هادين إلى طريقه المستقيم، والصلاة والسلام على من جاء رحمة للعالمين ومنقذا للبشرية من الشر والضلال المبين، سيدنا محمد وآله وصحبه الغر الميامين ومن استنى بسننهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأوثق العرى كلمة التقوى، وخير الملل ملة إبراهيم عليه السلام، وأحسن القصص هذا القرآن، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وفي رواية وكل ضلالة في النار. قال الإمام عبد الله بن المبارك رحمه الله تعالى: الإسناد من الدين، ولولا الإسناد لقال من شاء ما شاء. وقيل للإمام يحيى بن معين رحمه الله تعالى في مرض موته: ماذا تشتهي؟ قال: بيت خال وإسناد عال. فأقول: أنا محمد مرتضى حسن بن إبراهيم المقيم بفتوى خالي أحد الطلاب قارئا وجميع زملائي سامعين. حدثنا وأجازنا إجازة صحيحة بشرط الضبط والإتقان، وأن لا نخالف الكتاب والسنة، وأن نكون معتصمين بعقيدة أهل السنة والجماعة، ونكون على حذر كامل من الشرك والبدعة والخرافات والتقاليد الجاهلية. نسأل الله تعالى وهو ربنا أن يوفقنا أجمعين. شيخنا المبجل، أستاذنا المكرم، المحدث الجليل، بحر العلوم والأسانيد، جامع المعقولات والمنقولات، العلامة الحافظ محمد شعيب بن المقرئ مصطفى بن الشيخ ضمير الدين مجازي الجنجوهي حفظه الله تعالى ورعاه. قال: حدثنا وأجازنا الشيخان الهمامان الشيخ عبد القيوم والشيخ عبد العزيز رحمهما الله تعالى رحمة واسعة، وهما يرويان عن شيخهما شيخ العرب والعجم السيد حسين أحمد المدني، وهو يروي عن شيخ الهند محمود حسن الدوبندي عن الشيخ قاسم العلوم والخيرات حجة الإسلام قاسم النانوتوي، والشيخ الإمام الرباني رشيد أحمد الجنجوهي، كلاهما عن الشيخ عبد الغني المجددي الدهلوي عن الشيخ الشاه
محمد إسحاق الدهلوي عن الشيخ الشاه عبد العزيز الدهلوي عن مركز الأسانيد ومسند الهند الشيخ الشاه ولي الله المحدث الدهلوي قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني قال أخبرنا والدي الشيخ إبراهيم بن الحسن الكردي المدني قال قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال أخبرنا أحمد بن عبد القدوس أبو المواهب الشناوي قال أخبرنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد بن محمد الرملي عن الشيخ شيخ الإسلام زين الدين زكريا بن محمد الأنصاري قال قرأت على الشيخ الحافظ أبي الفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن حجر العسقلاني عن الشيخ زين الدين إبراهيم بن أحمد التنوخي عن الشيخ أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجاري عن الشيخ سراج الدين الحسين بن المبارك الزبيدي عن الشيخ أبي الوقت عبد الأول بن عيسى بن شعيب السجزي الهروي عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن مظفر الداودي عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن الشيخ راوي الكتاب أبي عبد الله محمد بن يوسف بن مطر بن صالح الفربري عن صاحب الكتاب أمير المؤمنين في الحديث الحافظ الحجة الإمام القدوة أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي اليماني البخاري تغمدهم الله بالرحمة وجزاهم عنا وعن جميع الأمة اللهم انفعنا بعلومه وعلومهم ومتعنا بفيوضه وفيوضهم إلى يوم الدين آمين يا رب العالمين. باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثني أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.